يلا مقلب. يعني انا يلا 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 نكفي يا جماعة، نبداو في ال live، في ال live تبعنا. Thank you. روحوا عند المنذر وقولوا له اللي انا كملت كلامي ويبعث لي. الصوت منكم سامعيني؟ في صوت ولا ما في؟ مساء الخير. ارحب. شو الاخبار؟ ارحب يا روح اختك، يا عيون اختك. ارحب يا عيون اختي انت، والله انت احلى اخت. والله شكرا، والله على راسي. كيفك منذر؟ تمام الحمد لله، شو اخبارك؟ الحمد لله. انت سامعني المنذر؟ ايه، شو هذا اللي عم اسمعه؟ شو عم تسمع؟ سامع صوتي؟ ايه سامعك، بس شو كنت بال live عندك عم بسمع. شو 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 سمعت؟ قلت نسلم على المنذر. شو بيك المنذر؟ شو بيك عم تطلع فيني هيك؟ انه يعني المشكلة انه يعني مع احترامي لك ولاخوي، يعني المشكلة انه احنا والافات كثيرة، يعني مو بس انتو وائل ونورس، احنا كنا وائل ونورس وما فينا يعني بهذا بهاي يعني هيك انه احنا نستوعب الموضوع ونوافق عليه يعني نعتبره عادي، يعني هذا الشيء يعني هذا قرار يعني صفى، مو بس قراركم، يعني كثير ناس اليوم صفت نورس ووائل، وائل ونورس يعني. وانا ما راح اسالك انه ليش وشو السبب، لانه كل اثنين يحبوا بعض يصير بيناتهم مشاكل، فمو احنا نلجا لطريق انه نترك دغري، يعني احنا نلجا لطريق انه نترك، يعني كل شيء له حل بالحياه يعني. وارجع اقول لك من منصتي، انا واحد من الناس من اليوم بدنا نساوي هاشتاج بالتيك توك انا والافات كنا وائل ونورس، هذا الشيء ما يصير. شبيك المنذر عم تجيب العيد؟ لا والله. لا المنذر لا نورس يعني هذا الشيء يعني يوجعنا ويوجع كثير ناس يعني. انت خسارتك يعني تفكرينها سهله بالنسبه لنا راح تكون يعني. والله شكرا يا المنذر على راسي، ومعرفتكم معرفتكم بالدنيا. ويلا يلا رح نحكي اشياء خصوصيه عائليه في live. شبيك منذر؟ يلا نواصل اجواءنا وهيك. I'm not a drama queen.